أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. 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 وأتموا الحج والعمرة لله. وأتموا الحج والعمرة لله. وأتموا الحج والعمرة لله. وأتموا الحج والعمرة لله. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. فما استيسر من الهدي. فإن أحصرتم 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 فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. فما استيسر من الهدي. فما استيسر من الهدي. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. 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 فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أو به أو به أذى من رأسه من رأسه أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك ففدية من صيام أو صدقة أو نسك ففدية من صيام أو صدق أو نسك ففدية من صيام أو صدقة أو نسك ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن تمتع بال- بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فما تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم فمن لم يجد فصيام ثلاثة ثلاثة أيام في الحج فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبع وسبعة وسبعة إذا رجع تلك 10 كاملة تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام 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 जी ذلك لمن لم يكن
أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. واتق- واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب ठीक है, अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وأنفقوا أنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه. जी. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. وإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم. فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا
رجعتم فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في ثلاثة الحج أيام فصيام 3 أيام فصي- فصيام 3 أيام في الحج وس- وسبع وس- وسبعة إذا رجعتم. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم. وسبعة إذا رجعتم. وسبعة إذا رجعتم. تلك عشرة كاملة. تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. ذلك لمن لم ي- يكن أهله حاضر المسجد الحرام. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.